كيف أستطيع أن أشرح ذلك؟ شعاع من الضوء. لا. ثم أنت. يبدو وكأن الأشياء التي نتذكرها هي أكثر واقعية من الأشياء التي نراها. إنني أجول المدينة بحثاً عنك. ربما هنا جميعنا لدينا أسماء مختلفة. أنا في دنياك، أنت لم تتوقف في محطتي. ربما هنا جميعنا لدينا ألوان مختلفة. أنا أشعر بنسيم الحب. أنا أقتل الوقت. عفواً، ما قصدي رعبك. شو صار؟ ما فيش مشكلة، حصل خير. ايه شكراً، كلك ذوق. شكراً. حصل خير؟ حصل خير فعلاً. ليكي عن جد أنا ما قصدي ضايقك، أوعك تفهميني غلط، بس يعني أنا لحالي وأنت لحالك، فشو رأيك نرقص لبين ما يجوا رفقاتك؟ حبك. بتعرفي شو جاي على بالي؟ ايه اللي جاي على بالك ها؟ على بالي اخطفك على حصان ابيض وياخذنا سوا لبعيد لبعيد. الله، انت بجد؟ بجد؟ من لحم ودم؟ انا كنت فاكره اني عايشه جوا الروايات، وان الكلام ده عمري ما كنت اسمعه في حياتي. يا بيي ما اجملك. ولك انت كيف حلوه هالقد؟ كيف؟ مش معقول، هو لسه في الدنيا كده؟ أنا تربيت على حب الست واحترامها وتقديرها. ولك يا بنت، أنا اللي ربتني ست، وأختي ست، وحبيبتي حتكون بعيوني ست الستات. يا قطقوطة أنتي. قطقوطة؟ عبالي لاقي أنسي وونسي، سكني وسندي وسلوتي. نفسي ألاقي أنسي وونسي، سكني، سندي وسلوتي. سلوتي؟ إيه اللي بتقولي ده يا ليلى؟ الكلام ده قديم قوي على فكره. الله، طب ما انت كنت بتقولي نفس الكلام. الله، طب ما انا برضو بحب الكلام ده. ايوه، هو في كده، هو في كلام القلوب كمان، موضه وقديم وجديد. انا بحب الرقه والاهتمام والاحترام. بحب الحب والنبل والرقه في الكلام. بس ده كلام قديم برضو. وماله، قديم قديم، ما تبقيش عنصريه. وماله، قديم قديم، ما تبقيش عنصريه. وبعدين الكلام ده بقى قديم عشان ما حدش بقى عنده امل، والكل مجروح، بس اهو في انسان غيري على نفس الكوكب، تم العثور عليه في مكان ما، له نفس الاحلام ويملك النبل المطلوب لحياتي. يا هنا ايامك يا ليلى. بس ايه قطقوطه دي؟ انت كمان ما تحبكيهاش امال، انت هتقفي على الحر. انت كمان ما تحبكيهاش امال، انت هتقفي على الحر. اه صحيح. ايوه صح، انت كده بتتلككي. ها؟ انا كده بتلكك صح. وبعدين مالها قطقوطه يعني؟ هو كان شتمك؟ لا، بس بخاف. لا ما تخافيش، وكمان انا انسانه وبفتخر بانسانيتي. بطلي بقى فداكه وجو حقوق المراه بتاعك. انا وليلي يا عصفوري، وتبقوا خالصين. اه صحيح، انا بتلكك برضه. بصراحه شكلك كده. ياه، انا مش مصدقه نفسي من كتر السعاده. مبسوطه مبسوطه مبسوطه. يا ترى في حد تاني في الدنيا غيري ممكن يفكر بالطريقة دي؟
يا ترى في حد تاني في الدنيا غيري ممكن يفكر بالطريقة دي؟ كانوا دايما بيصحوني من النوم يقولوا عليا اني خيالية وان الدنيا اوحش وانسى بكتير ما نتصور او يجي على بالي. كانوا دايما بيصحوني من النوم ويقولوا عليا اني خيالية وان الدنيا اوحش واقسى بكتير مما اتصور او حتى يجي على بالي. يجوا يشوفوا ان هم اللي تشوهوا من كتر الظلم ويأسوا وفقدوا الامل والنبل والجمال. احلى جمال، احلى جمال، يا سلام على المحبة والرقة والنبل. يا سلام على المحبة والرقة والنبل. هو في كده ولا انا هبلة؟ هو في كده ولا انا هبلة؟ تعرفي يا ليلى، حشيلك جوات عيوني ومتأكد انك قدة وقدود، حتشيليني كل العمر. ما انا وزني خفيف على فكرة. وتحبيني وتراعيني وتتحمليني قد ما شفت حالي عليكي، وتطعميني من ايديكي هالحلوين لقمة هنية ببيت دافي مليان بالحب والتفاهم والود. ما انا بحب اكل الوز. بحبك. بحبك. عبالي استقر وارتمي بحضن وحده تفهمني حتى قبل ما احكي. نظف لي بيتي، تغسل لي غسيلاتي، وتكوي لي كوياتي، وتضبل لي فرشتي. ايه ايه، انا سكعت كمالة ورا بعض ولا انا بهالس ولا كذب ودان؟ لك لا لا لا، لك انا بحبك، لك بحبك بحبك. ولك انت بكفي تكوني ست حتى شيلك جوات عيوني. كيف إذا كنتي حبيبة قلبي ست الستات؟ أنتي ما حتعرفي قدي أنا بقدر الست إلا بعدين. ولك الست كائن خرافي ملائكي. رقته بقوته وقوته برقته، رقته فقوته وقوته فرقته. كائن رقيق قوي، رقته بقوته وقوته برقته. أيوة صح، ما احنا دافنينه سوا. ولك إيه أبداً يا زلمة، طلعنا البواب. شو؟ ست لازم تكون رقيقة ضعيفة قدام الرجال لحتى الرجال يقدر يحس برجولته معه. ايه رجولته، وتقدر تعطيه الراحه والترفيه والامان والحنان والاحتياطي الاستراتيجي كمان. رقيقه ضعيفه قدام الرجال وحماره شغل من وراه ليبقى معه وعلى نفخه وشد وتني ومد. ما حخليكي تنامي يا غاليه، نامي لقلك نامي. ولك الست محتاجه لكلمه حلوه. ماشي انا معك، بس خليها علي. مثلا تحبي الاولاد؟ بتحبي الولاد؟ نفسي خلف طفلة حلوة زيك منك نربيه سوا بالحب على المحبة. أيوة صح، أنا بدي أجيب أولاد كتير. الأولاد عز. لك بدي استقر بقى، عبالي استقر. يا زلمة اسمع مني، لا تزنق حالك بالحكي، خليك مبحبح مرحرح برا البيت عصفور طيار، وأهم شي المنظر العام قدام المدام. ما أنا داخل من العطوطة والنطوطة. إيه بعدين خلينا ساكنين، انفضحنا قدامن كلهم وما بقيان حدا. خلص براحتك. لك حل عنا يا خلاص. أنا ابن حلال وحأسعدك يا غالية، صدقيني ووثقي فيي حتضلي كل عمرك راضية. بكفي والله أني بحبك ومخلص لك أحياناً. بحبك. بحبك. نيمن، طعميهم، شربهم، درسهم.